اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هو اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام المؤمن المؤمن العزیز الجبار المتکبر الخالق البارئ المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط خافض الرافع المعز المذل السمیع البصیر الحکام العدل اللطیف الخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الکبیر الحفیظ المقیت الحسیب الجلیل کریم الرقیب المجیب الواسع الحکیم الودود المجید الباعث الشہید الحق الوکیل القوی المتین الولی الحمید المحصی المبدع المعید المحیی الممیت الحی القیوم الواجد الماجد الواحد احد الصمد المقتدر المقدم المؤخر المؤول الآخر المقدر المقتدم المؤخر المقتدر المقدم الآخر الأول واحد احد الصمد المقتدر المقدم مؤخر الاول الاخر الظاہر الباطن الوالی المتعال البر التواب المنعم المنتقم العفو الرؤوف مالک الملک ذو الجلال والاکرام الرب المقسط الجامع الغنی المغنی المعطی المانع الضار نافع النور ہادی البادی الباقی وارث الرشید الصبور الذی لیس کمثلہ شیء وهو السمیع البصیر غفرانک ربنا والیک المصیر نعم المولا ونعم النصیر سمیع بصیر علیم قدیر مرید متکلم بسم اللہ الرحمن الرحیم